عرفتي دا فات دار واحد فيهم شفتوا الدراري غنهضروا. انا دابا السادسة، هادي partie 6. هانتوما شكون فينا اللي كذاب ماشي راسو؟ مشيتو تديروا المالي كنصوروا دابا مدرسه زمان ياك؟ مسيو ماكارون. واخيرا السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة ديال ال concept اللي ديما كطلبوا. كنعياو نديروا des concepts اخرين، كطلبوا لينا هذا. اليوم غنديروا لكم حلقة جديدة ديال واحد فيهم كذاب. هذه الحلقة هذه شوف spéciale استثناء، فيها جوج ديال العناصر هي عزيز تبلوكي. عليا بزاف. غادي نقدم لكم مبغاش يدير stop، تبلوكي، تسمحوا لي. واخيرا السلام عليكم ومرحبا وعليكم السلام خويا سيمو صدر، كدير؟ هاني بخير، كلشي بارك الله فيك. بكم في حلقة حتى تبلوكي قبيلة، سمحوا لي. جديدة ديال ال concept اللي ديما كطلبوا. كنعياو نديروا des concepts اخرين، كطلبوا لينا هذا. اليوم غنديروا لكم حلقة جديدة ديال واحد فيهم كذاب. هذه الحلقة هذه شوف spéciale استثناء، فيها جوج ديال العناصر شي اللي بغينا spécial. عزيز عليا شي اللي بزاف. بغينا خويا رفسو. من الاحسن تبقى تزيد فيهم سوايع، فهمتي؟ كون ديك ساعة جوج سوايع، فهمتي؟ نرفسو شوية حتى حنا نرفسو، شوف من حالنا راه ما الحشيش ما لهوش. نقدم لكم العنصر الاول، بغيتكم كاملين تتفقوا معايا من الدار على مو. وهنايا كاين عنصر اخر ما غاديش توقعوه في هذه الحلقة هذه. صفقوا حتى نتوما من الدار، سموني. لا صافي صافي صافي، بدا بدا، بغينا نبدا. Tranquille. صافي راك شبتي هاد الموتو سمولي، صافي عرفنا. ça fait plaisir، انا عزيز عليا بزاف، ça fait plaisir تكون معنا في هذه الحلقة والله. الله يحفظك، يتوب عليك. فين اخويا؟ كي داير؟ ترى كيجبان لي ال partie اصاحبي، نشوف هذا تخدم لينا راسها، نشوف. ويلي بدينا وا خويا هاريكين، بدينا خويا هاريكين، انت وليتي كدير الاص. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. الدراري I start دخلوا by عندهم مسكين، pre-dumping دخلوا everything عنده I need to get done in a دخلوا list. عنده الدراري اللي Next. سهل عليكم مداولة وداكشي. ايوا واش حتى نتوما عندكم ceinture؟ ما عندنا les ceintures، عندنا بزاف les ceintures. ماشي فين؟ ايوا واش حتى نتوما عندكم ceinture؟ ما عندنا les ceintures. ماتشار الجودو، أحزمة الجودو، أحزمة الجودو. الدراري تا أنا عندي واحد الله دابا عندي في الدار فحال هادي، فحالها فوتوكوبي، ما فيا اللي يجيبها، بعيدة بعيدة. المهم بيضة السموحات، ولكن بيضة. دخلت شهر واحد صافي وهما يخرجوا دوك الدراري كاملين كبار قدي، صافي خفت لا نبقى تما نتشوه مع دوك البراش الصغار اللي عندهم سماطي كحلة وداكشي، خفت لا ما فهمتش مشوه اخويا. صافي انا خرج دوز الشهر خسرنا فيها فلوس كاراتي ولا عندنا بزاف les ceintures. ماشي فين؟ انا عندي ال noir. كاع. ودي راه ما قالت لك الداير les médailles حتى راه باينة واصله للنهار. ناري ما نجيبش لاكادو ديال. واخا مرحبا بك، غادي نعيطوا les champions الاخرين، ولكن انت راكي باقا متهمه. ال champion ديالنا بالجودو الثاني يتفضل. شوفوا ما جابوش واحد الدري كنعرفو حتى هو ناضي في الجودو، شوفوا ما جاوش وناضي حتى هو كيلعب، فهمتي؟ كيلعب في بطولات وكذا. انت نقولوا باينة فيك، شنو السمية؟ ترى هذا شرف معاهم في هاد الجودو اصاحبي، ترى هذا خصو يكون استاذ الجودو اصاحبي. تلقاه دخل حتى هو في عادي، دخل شحال صافي. بديت دير الجودو؟ دابا شي 9 سنين. كنت كندير الجودو. شحال من عام دابا وانت حابس؟ 2019. وكنت كتلعب في des compétitions؟ شاركت في الجهة الشرقية. فين la salle ديالك واين مدينة؟ مدينة وجده حدا طريق الجامعة. OK، حتى انت ceinture noire وداكشي؟ Noire noire. باقي مرة مرة كتمشي تفكر الذكريات تريني ولا صافي سديتي؟ كندريني حوايج اخرين دابا الصراحه، ولكن كنتفرج ديما، نتبع les athlètes وهذا. تاع ال athlètes تاع ال MMA تاع من غير الجيدو كدير شي sport واحد اخر؟ درت ال musculation، خدمت ك coach. OK. كنت كنجري وثاني كنت ندير كيك بوكسينغ في الصيف. ال champion ديالنا الثالث يتفضل. دابا هذا التريح دابا ليا شي ولد كازا، شي ولد داكشي ديال التريح الجناوي وكذا، هذا داير ثقة به، هذا شرف ما كاينش. ها شنو ضرب لك الوقفة صاحبي، ضرب لك الوقفة ديال ال sécurité معلم. انا من 2009. شحال كان في عمرك تقريبا؟ عمري كان ديك الساعة 8 سنين، 9 سنين، 7 سنين. 2009 صاحبي، ترى ديك الساعة يلاه تزاديتي، يلاه كانت عندي شهرين. ربحتي شي حاجة ولا؟ انا champion du Maroc، champion d'Afrique، عندي des compétitions internationales. الحمد لله حنا غاديين، ان شاء الله نجيبو شي ميدالية اولمبيه. مزيان. تكون شي médaille mondiale، يكون اول واحد في المغرب يجيب. مرحبا مرحبا، الله يسر الله يسر. واذا كنتي، شوف، اذا كنتي بصح champion مزيان، الله يسر لك. اذا كنتي كذاب راه برافو عليك الصاد. السمور ما ضحكش، شي واحد فيهم كيعرفك انت. شكون هو؟ السمور المفروش، كون كان تعرف شي واحد هنا كون شداتو شي ضحكه ولا شي لعبه. ديما كنضحك. شوف انت مفروش، شوف. يعني انا انت بعدا عندك تكنيك واعر هاد اللعب. لا، السمور انا نقول لك، انا تنعتمد على السمور، كتسبقوا الضحكه. هاد الهضرة كاملة ما غاديش تدوز ليا انا بعدا، كون هاني. سير رحمه سيدي، باقي اللاعبين. واخا، انا بغيت نسولكم سؤال، انت اللي غتجاوبيني الاول. فاش كتدخلي تعلمي الجودو، شنو هي اول حاجة كتبداو تعلمي؟ صراحة بالنسبة اول مرة باش دخلت للجيدو، كنت تعلمت اول حاجة هي الكوميكاتا، الشدة ديال الجيدو، كيفاش تشد، من بعد après عاد طلعت فكرت داكشي ديال كوميكاتا، جاكي باكا، روغي فاكا، عاد تفكرت بلي داكشي كاين. فاش كنت تبقى دير ديك، ها تبقى دير، انا بعدا دخلت لداكشي ديال كيديرو ها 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 ها، وندوي معاكم. والله راه عرفتي واحد هادي راه story time بوحدها. كنت طايش مع واحد الدريه بالعاني، كنقول لهم تيتي زالة هادي، كنبقى نقول لهم ديما بالعاني سير نطيف مع هادي، راه هي ناضية وكذا، وكنتعلم منها وكذا، كنخرج معاها. عرفتي كتبقى واحد الاحساس، كتبقى دير ليا رجليها، كتبقى دير ليا رجليها، كنبقى ندير لها حتى انا، كنعطيها من رجليها. يا صاحبي واحد الاحساس صاحبي، واحد كنت كنعيش. ضروري ضروري، فهمتي، تكون داك بروج كذا، ضروري، فهمتي، ما دير شي. الدراري عشت في الكاراتيه، عشت ديك الشهر صاحبي ديال ما عرفتش، كان في رمضان، لا ما كانش في رمضان، كان ديك الساعة يلاه داز رمضان. كان خويا راه داكشي والله واحد الإحساس، كنت تبقى توريني، كتبقى نضربها، كيقول لي لا علاش ضربتيها، حشومة دري، وهي تضربني، طلع بوف صافي، نقول لها سمحي لي اختي بالضرب. كنتعلموا les mouvements وداكشي. عطاتنا تكنيك مجاور، ولكن تقدر تكون حافظه. شنو الاسم اللي كان؟ شوف هذا واش هادشي مقاد، صافي مقاد كلشي واعر. الو تشاو بوغادو، thank you، thank you bro، obrigado. الو تشاو بوغادو، obrigado. la salle ديال الجودو فاش كتدخل؟ دوجو. دوجو، داكشي اللي كاين. لا لا خويا، انا بغيت l'attitude ديالو باين كيقصر الجو. هو كيبقى خونا اللي ولكن خونا راه عندنا ال niveau، راه قال لك champion du Maroc و d'Afrique وديال l'Afrique. وقتاش يلعب؟ وعاودت كملت في 2024، وهذا العام ان شاء الله تاني خويا غنلعبو. 2023 خويا راه شارف معاهم فوروباش. انا في مدينة سلا. وهذا تا هو مطلع. صافي صافي صافي، هادي هادشي فاش قلتي سلا، تي اختك اصاحبي، تي اختك 100%. اصلا ولد سلا كاملين ها في الدروبه وكذا كيخرجوا champion de ما عرفت شنو هو. غير ولد سلا خويا حاضر. ال niveau كلشي تايق في راسو. لا لا، شوف شوف، ولاو les candidats كيحفظوا، ولاو كي préparer، ولاو كيعلموهم قبل وكيمشيو كيحفظوا. ما بقاش داكشي ديال الحلقة الاولى والثانية كيجيو معاه ما فاهمينش. واخا نشوفوا les mots techniques ديال الشدات ديال الكاطاج. تقدر، بلاتي بلاتي، عطيني mot technique واحد. الساطا. اه غور شتي السلطة راه. عطيني mot technique اخر. ايبون شيناكي. هذا تيطلعوا علينا. دابا mot technique. خويا راه قال لكم عطيني شنو؟ واحد. الشدات ديال الكاطاج. عطيني mot technique واحد. قال لك عطيني mot technique، ما قالش لك اخويا عطيني كلمة يابانية ولا كلمة جابها من الانمي. الساطا. كورو. هو نكولو كانتي دابا نقولو نقولو كانتي. سولي كنا كلشي. انا هذا راه مولي ديال السوشي هذا. اش قال؟ انا كوشي. دابا mot technique. سولي كنا كلشي. انا هذا راه مولي ديال سوني كوشي. السوشي هذا راه ماشي. شوف صاحبي دابا هادشي كيدخل ليا العقل، ولكن فاش كنبغي نحفظ ولا القراية ولا شي حاجة دخل من هنا تخرج من هنا، حتى الا نطقتها نطقها وتدخل من هنا وتخرج من هنا والو. دابا كنحشمو نشكو دابا حنا. لا لا لا، راه هما فاهمين، هما تقدر تقول لهم انت كذاب، هما فاهمين ال concept. شنو هي هاد اللعيبة هادي ديال كتشد وكتقلبو؟ كاين بزاف. فاش كيولي كي كتقلب شي واحد كيولي داير بحال X. غير بونشونا كاع تقدر تدخل فيها وغادي يمشي معاك. سميتها كاو. هادشي هو. دابا انت هي مش صداع. غيشد هكا ويقلبو. انت ترينيتي الكاراتيه. حافظ والله حتى حافظها. هكا هكا كتقلب هكا. صافي صافي صافي. نقدروا نديروا مثلا نديروا ها نقدروا نشدو. ايوا هو l'exercice اللي غادي نديرو. فين هو فاش كيطيحو؟ جات الوقيته ديالو نصبروا شوية. لا، لا. نسولوهم جات الوقيته. الا عندك شي سؤال. شو هما فاش يطيحو؟ شوف خونا كيشبه الزبيري. الا ما كان كيشبه الزبيري. ويلي اتس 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 اتس. Cours de la bourse, liste de نتوما ما يطلعوا لي هنا واش هي؟ ولا لا مسكين الا ما نشوف ديك اللقطة ديال الدري والبنت هي اللي ناضية. أفضل لقطة هي الدري والبنت. ها هي هي أصلا. ما كانش الا كان غير نصاب راه تياكل العصا. راه champion اخويا. واخا مزيان، يلا سير، شكون اللي غيورينا دابا démonstration؟ هاد l'attaque سير خويا. سميتو شي attaque هي دي ايبونسيونالي. كنسمع من انا droitière كنشد من هنا. دابا هادي راها هاد تجربة ما درتش ديك المرة. خويا سمح لي خويا، ولكن خصني ضروري ترجع ليها ما احسن. يا حافظ الله. راكم نزيد لكم شي mouvement اخر. يا سيدي شي واحد انا بغيت. سميتها اجي تشوف هاد يوم بيدك. سميتها صادي. OK واخا. كنشد جوج les mains كنجي هنا. يا رسول الله. خونا خونا متكي في الارض كيتسنى هاد تقول ليه اريتيك اريتيك انا نوض يا سيري وكوبي. ديري الله يبارك. هذا هو والله شوف سكتاتنا قطعتنا. لطيفة لطيفة. عرفتي كنا تنقول عنيبه هاد الموتشو تا هو عنيبه. ماشي هي دابا impossible تكون. والله لا ما يمكنش صافي، وانت غتبقى غتاكل في العصا ما غنشوف غنقول لكم فهمتي فاش يقلب الدري تا هو غنشوف واش بصح لو موتشو فهمتي كيبقى زعما واش لو الدريه وكذا كيقول بالعاني ناضيه وكذا، واش يقول حتى للدري الا دار ما حسناش. توكل شي لا تابع مثل يا خويا راكم واحد attaque، هاد l'attaque تتسمى. فين باغي تدخل يدي ديك ما صاحب ليك فحال تقول بنات ديال الشينوا كيبقى يقول لك في كارطون مارشي يدي الله يهديك اصاحبي. واش بصح؟ كارطون هنايا. لا ماشي تايتوشي تايتوشي نشدو la manche. ها لا. نشدو revers. صح. والله البنت حرام عليك اصاحبي. شي جبت ليك كنت شي قلت لك موتشو عنيفة ما عرفت شكون سموليكس. المهم الاخر اللي ناض عنيفة فاش ناض فاش دارت البنت الاخر قال لها ناضية هو تصدمنا وكذا، فاش دار الدري والو قال لي حشومة عليك كذا خطير. هذا انا كنعرف بنادم عنيفة كي داير. حشومه عليك صافي، غير وحده كافيه، وحده كافيه. مترين هادو اصاحبي، هاد الجوج هادو مترين. شوف صاحبك هو عشير انت. هو راه عارف. هذا خويا عنده وجه ديال بوفون اصاحبي. عنده شي بارا، شوف جبتيهم بثلاثة كيترينيو، ما يمكنش حتى هو متريني. هذا تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. قرناها. لا ما يمكنش. فهمتي؟ لا هو دابا المشكلة كيفاش كبرات، ماشي مشكل. وباش عاوتاني هادشي اللي تنقولوا لا راه عندها، باقي عندها الانوثه، ما غاداش تكون انت زعما كتتابز وداك الشيء. صدقتي قاتله الدري قدامنا تبارك الله، واو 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 وتبارك الله. خويا الموجود تعنبتي بزاف، اسمح لي. les fautes. شنو ال vote؟ راه تلفت، ما يمكنش كلشي كيتريني هنا اصاحبي. المهم دابا الدريه ما كاينش. انا غنفوتي هكا. الدري اسمع شي دقيقة كتسمع جبوك. انا لعب كبير ثق بيا غادي نفوتي. نسيت نشوف واش نوضها هو واش طاحت. نشوف. راس والله البنت حرام عليك اصاحبي. صافي. الراس اخويا، خويا راه ما يمكنش، خصنا دغيا مع طاحت مع ناضت. نشوف شي لقطة تكون زوينة بلاتي. وهادشي راه طويل. عرفتي شكون هذا اللي دخل؟ هو بوفون. وي دابا انا اللي كذاب، انا اللي صدقت كذاب دابا فيهم كاملين. شوف شكون هذا. الله يبارك فيك. شنو السمية؟ ما عطاش حسيت هاد الصاد اللي كيعرف. انا قلت لك ما غندويش حيت غيكونوا تيعرفوني الا هما صحاب الكرافيتي وانا تنعرفهم. ماشي مشكل. قول لنا بعدا شحال وانت كدير هاد الهواية هادي وعلاش بديتيها؟ الكرافيتي تنديرها تقريبا 2013. انا تعجبني la culture hip hop، كنت ندير ال break dance، تانسبيريت شوية وليت كندير الكرافيتي. من بعد تيعجبني les couleurs، تيعجبني هذا. كملتي؟ خدام انا كنا طرف الخبز، خدام الله يسلمك. بخير. الله يسلمك. مرحبا بك. الله يبارك. موبيديك قال لك تيتسحفوا بثلاثة، غادي نحطوهم بثلاثة. الفنان ديالنا الثالث يتفضل معنا، مرحبا بك. السلام عليكم. عليكم السلام. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. كلشي بخير؟ الحمد لله. شنو السمية؟ زعما كيعرفوا غير. راه غليان هذا. الله صاحبي صاحبي. باش نديرو مع ديك الحلقة نفوطيو. واخا شنو السمية؟ شحال انت كدير هاد الحرب؟ طفاك هذا سميه صاحبي. من 2011، ولكن من 2006 وانا تنسكتش. تتسكتشي زعما في الوراق. الوراق. ومن بعد في 2011 بديتي تضحك. 2011 صافي زعمت عن كنشلع. وعلاش تضحك؟ انت تضحك. انا نضحك انت علاش تضحك؟ ودابا خلينا لاعبين. هو اصلا جاي داخل ضحك، كنت لسه كيبان لي موبيديك، فهمتي كيبان لي. واخا ها هما بثلاثة، يلاه سول. سؤال ليك انت، سميت la marque باش كي la marque المعروفة ديال les bombes. كاينين جوج، كاين ديال الاسبان وكاين ديال الانجليز. donc اكثر الدراري كيخدموا ديال الاسبان. انا ما فهمت حتى شي حاجة فيك، انت اللي سولتي. انا سولت سؤال تكنيك وجاوبني بطريقة vraie. ولكن صراحة ما نكذبش عليك، انا ما متعمقش بزاف في الكرافيتي واللعيبات، ولكن ملي كيقولوا الدراري شي mot technique كنفهم بلي راه كيفهم. راه هذا هو السؤال اللي سولته انت. السؤال نعطيك تقريبا بحالو باش ستيلوات باش شي markers. سميتها الماركة المشهورة. كاين بوسكا، كاين مونتانا وكاين TM وكاين لاكريليك، كاين الزيت. انا نسولك انت، الكرافيتي فيه des styles ياك؟ عندهم سميات هاد les styles. شحال من style بغيتو نعطيك؟ عطيني ها جوج. كاين سيدي الطواق وال wild style. صحيح، انت اللي خاصك تقول لي صاحبي بزاف غتقول صحيح. غرني. كاملين فاهمين هادشي. est-ce que الصباغه ديال شنو كتسميوهم les bombes، الصباغه ديالهم في الحوايج واش كتمشي ولا لا؟ لا، حيت كاين deux types ديال les bombes، كاين الاكريليك ديال الصباغه ديال الماء وكاين الصباغه ديال الزيت. الصباغه ديال الزيت لا قاصك في الحوايج غير ما خصك دير دوليو ولا شي حاجة باش تحيدها. L'acrylique خصك ديك الساعة تغسلها. OK، انت عندك التكنيك مزيان. انت قول لي واحد السؤال، شحال انت كتعرف موبي ديك؟ موبي. لا لا، شوف شوف، عندي سؤال. نقول لك اشنو كاين. انا fan ديال موبي ديك، راه بزاف les showcases حضرت لهم. OK، هما غادي شي يكون شايفني كنت انا كنكون وسط ال public، وتنزلت ليه في راديو في 2007. ناضي، fan W، fan W، fan W. دابا انا تندير، انا prof ديال ال graffiti، donc ما عرفتش واش في les ateliers ولا لا، في الزنقه، داك الشيء ديال كدا. لا، المهم انا الفوندا راه حبست شحال هادي سنوات. واش بصح كيشدوكم الا لقاوكم تطاقيو وجهه السكة وداك الشيء؟ دابا ما خصنيش نسولكم اللي جا. شوف، غنسولكم دابا كلكم قولوا لا. انت اخر مرة طاقيتو في الحيط؟ مرة طاقينا في الفوندالين، مرة. صافي، واخا، ماشي مشكل. غادي ندوزو l'exercice وتما غادي نعرفوا شكون هو الكذاب. يلا ندوزو l'exercice. الفنانة ديالنا هما بداو. عندكم الشباب 10 دقائق باش نقدروا نعرفوا شكون هو هذا الكذاب هذا. واه، خونا اللي الوسط ما يمكنش دار نص نص. خونا اللي الوسط بالمال، حتى هذاك اللي هدا شوية، هذا شوية، هذا شوية. ساليتي؟ شرح لينا تما شنو درت. لا، Y. وشحال الوقت خديتي باش تتعلم دير Y؟ عمرني ما شفت بحال ال Y انا في حياتي. دابا الطابلو هذا شحال تقدر تبيعو؟ ما كيتباعوش les traces، ما كنديروش في ال tableau les traces، كيكونوا في الدار، في street. اخي خربقني، راه عارف، راه كيهضر، راه vocabulaire اصاحبي. اي. اخي خربقني، راه ما يمكنش، راه vocabulaire. ولكن اسمح لي. نعم. هي Y. Oui. هي راه دايرة في الحقيقة بحال X واكله شي حاجه. ولكن راه هي ديال الجرافيتي، راه الا كنتي غتقراها سهله. صاحبي هو مع السمو دابا ملي بدا تيخربق السمو هو يتعلم. هو مع السمو. صافي، سير معايا، سلام. Y فحال كدير ليها في هذا الكا. الا كان عجبك السؤال اخويا. صاحبو مكرمس ولدي. شوفوا لي الطابلو الوسطاني. طابلو الوسطاني. فوتيو، نعطينا ال vote ديالي. وهيبي صاحب السمون، انت على من غتفوت؟ واخا ال vote ديالك ما صالح الوالو دابا، mais على من غتفوت؟ واحد القضية، شوف، واخا يكون وايبي عشيري. على من غتفوت؟ Bro، دابا شوف، دابا كاينين جوج، شكون كذاب؟ وشكون كيعرف؟ هذا السيد كيعرف هذا السيد. Donc هذا هو الكذاب بالنسبة لك؟ لا، ماشي هو اللي كذاب. سمو خصو concept اخر. المهم انا كنقول واخا، حنا فوتينا الكذاب تيعرف السمول. دراري، الكذاب فيكم يعز الدين، تفضل. هذا ما يكذبش، هذا شنو ديال انا نعرفوش. كتعرف كتعرف؟ لا لا صاحبي. طفا، كنت عارف، كنت عارف. شوف، راه خديتي Y، رديتيها X. المهم حاولت، ماشي graffeur، mais تفهم شوية في الجرافيتي. معليش معليش، حفظتي حفظتي. لا، ماشي ديك الشيء، انا بالعاني سولته واحد الاسئلة عارف وغادي. كنتي غتقول بنا في الاول، والله والله يجي كنتي غتقول بنا. كنا عنده الجواب عليهم. ملي بدا تيهضر وتيحاول يلقى العجوه وانت تضحك بوحدك، وانا نقول كتشوف صاحبك مرمد وانت تضحك. لا، هو شوف، هو نقول له كان غادي يبلوفينا، علاش؟ حيت هو بدا لا، جاوب في الاول. الماركة ديال ماشي دابا داك شو سميتو، شكون الجاي، شو هذاك؟ كيجي. Do you want me to do a quick presentation for myself? يلا OK يلا. All right. My name is Atman, 26 years old. I graduated in 2022, bachelor in English studies. I've been teaching English for ودابا هذاك يطرطقها لاصقه. كذا. خارجه منه، فهمتيني، عنده ال flow l'anglais تيجري هذا. شكرا. شحال في عمرك؟ 26 years old. شحال انت تتقرب معاه؟ وعلي ملي كان 26 years old باينة فيها خويا، ها يلاه كيتعلم years old. وهادي راه كتكتب، هادي باش كتقرا تقول لي 26 years، علاش old؟ years old راه باينة، هو يسولك على your old، your age. I mean that. فين تتقرب؟ Yasmin International School. La vérité صعيب نعرفو دابا، صعيب. هو عنده، نقول لك عنده مع ال accent. ال level ديال ال accent ديال هادشي كيبان زعما حاكم l'anglais، ماشي شي واحد. ماشي هذاك عنده ال accent. كيطرطق ال flow مزيان. علاش اختاريتي هاد الخدمة هادي؟ واش كتبغي l'anglais شحال هادي؟ واش صدفه؟ واش؟ بصراحة أنا ما عمرني ما كنت في زعما في المدرسة وزوين في l'anglais، حتى درت 17 عام تقريبا، بديت كنتفرج افلام، سيريات بزاف. كتبغي نقول. Music stuff. فاش مشيت لل university اختاريت English studies as the easiest choice. عندك l'anglais ديالك جايبها من ال British ولا من ال US؟ I would say it's a mix of both because I've been US. watching like a lot of I told you I United started States off like of watching America, movies باين. and videos, so that's where I started learning English. So it's a mix of both. British ماشي بحال الدراري. ال accent مهم، حيت كون شي واحد ما كيقريش ما غاديش يكون عاطي الاهمية لل accent. تقدر تكون كتهضر ب l'anglais مزيان ولكن ال accent عنده مشاشمه، ال accent عنده ناضي. Je pense غنعرفوا الفرق ملي غيدخلوا الاخرين. يلا ال prof الثاني يدخل. السلام عليكم. خويا هادي باينة فيها أستاذة خويا، شوها الوجه، شو وجهها خويا، راه باينة هادي ديال الأستاذة. هذا بعدا تا هو هاد الوجه كيشد في بوطاطا، تا هو بوطاطا أستاذ ديال l'anglais، تا هو باين هاد الوجه ديال بوطاطا، باينة أستاذ، هادي أستاذة. هادي نقول لك ماشي د l'anglais مازال، هادي ديال التلقاها ديال ال français، ديال ال maths، SVT. الوجه كاين عند أساتذة ديال، فهمتي، د العلوم، ماشي د l'anglais. استاذ. Ça va très bien. لا. الشيخ تاع راه قلت لك ديال ال français. Very good. شوف شوف الدراري، غنهضروا ب l'anglais كيما خرجت. شي تزدك المالي. شنو السمية ديالك؟ سميتي رقية. Je dirige un centre, une institution de langue exclusivement en anglais. وعندنا des profs qui sont certifiés باش نقريو l'anglais. Donc نتوما école l'anglais؟ Centre d'anglais. كتكذب هذا عباد الله. لكن هي ماشي استاذه. I'm not a teacher, but I do master the language. شوف كطرطق ال flow تا هي. لا، هادي هي ماشي بحال الدراري. بدا من الصيف. Donc جديد. جديد، ولكن on fait partie d'un groupe اللي qui est déjà existant هادي 18 ans، British Workshop، وحنا درنا exclusif باش نديرو US mindset، donc American English. OK، في كازا؟ في كازا، sur boulevard مولاي يوسف. لا لا، كنشوف انا هذا وجه ديال بوطاطا صاحبي. عارفه، شوف هاد les détails، انا علاش كنسول هاد الاسئله؟ فهمتك. فهمتي، باش كيعطيو دوك les détails واش واجدين ولا يلاه كيفكروا. اه فهمتك. راه كبير اصاحبي، انت مشيتي دابا جبتي لنا حتى les profils اللي جبتي اساتذه، زعما حتى لما كانوش اساتذة هاد الساعة راهم اساتذه. خصهم يقريو. واش نتوما اساتذة ديال اللغة ولا اساتذة en anglais ديال المواد اخرين؟ Specifically for English. English. OK. بوطاطا حيد اصاحبي القناع، راه عرف صاحبي، صافي حيدو اصاحبي، بان من دابا، بان على كلامك، باين عنده l'anglais، عنده يلا. الوجه ديالو. Prof numéro 3 يتفضل معانا. السلام عليكم. هذا بعدا خويا ديال ال physique، ديال ال physique هذا، ماشي ديال l'anglais خويا. شو الوقفة ديال ال sécurité كدا. كبير. الله اعلم ولا ماشي الثالث، واقيلا شكيت فيه. هكا. الثالث جاب لي الله، الله اعلم، حسيت بهاد الجوج الاولين خارجين من السكويله، الثالث شوية والله اعلم. ولكن بغيتي ولكن نسولو. الحقيقة شوف نقدر نغلط. شنو السمية؟ أشرف. شرفين اشرف، انت استاذ ديال l'anglais، شحال انت كدير هاد الخدمة؟ هذا هو العام التاسع. اه، العام التاسع، OK. اخويا انا كنتفرج في شي stream ديال IShowSpeed ولا ديال شي كاسيراج ولا شي لعبه، كنبقى نولي ندوي بياه، OK، داكشي كيخرج راسو. هذا اخويا مع الدخلة السلام عليكم كدا، ما كيقولش يا ولا كدا. شكيت فيه الان بعدا. شحال انت كدير هذا الخدمة؟ هذا هو العام التاسع. العام التاسع. OK، وفين كتقري؟ انا في الجبر. راه الزرب على هذا اللقاء يلاه عامين هو تيقري. 9 سنين، يعني انت اكثر واحد عندك الخبرة فيهم بثلاثه. واخا، شنو اللي كيعجبك في هذا ال métier ديالك؟ علاش كدير؟ I like being a teacher because first the rapport I have with my students. حسيت براسي بحال اللي كنت صافي بلا ما تكلم. ثلاثه ديالهم. I like to build بقى مازال ديك الاستاذة هي اللي كتكذب. So I like to be with them all the time, have fun with them. هادي اللي And also, كتكذب، هادي شوف الضحك ديال الفار ديال فريرة. I like to convey a message to them. As a teacher, we have to convey messages to them. علاش انا؟ انت تتعرف. والله مش عارف. الله، بلاش، حيت الا درنا الله سهل اللعب. شنو هما ال programs اللي كيفاش كيكونوا زعما les programmes ديال الدراري level، على حسب ال level؟ Voilà، او فين تتقري؟ الى level؟ انا عندي collège lycée. Collège lycée، OK، بجوج، donc بجوجهم دابا collège lycée. I teach elementary school, so basically A1 and A2. شوف الفلوات اصاحبي، جيب لنا شي رجل مطافئ، شي حاجة اللي نجبدوها دغيا. انا قال لك رجل المطافئ. انت جايب لي يا صاحبي اساتذة وجاي نشد انا استاذ، ما يمكنش. هانتوما شكون فينا اللي طفك التليفون فيه واحد. نقلبوها، واحد فينا هنا ماشي rappeur، خص نقلبوها، عندنا واحد يخدم. طفك التليفون فيه واحد اصاحبي، الكاميرا غتكون مشرشمة، الكاميرا غتكون مشرشمة. الحمد لله شوية بعدا. شكون فينا اللي زرق ب l'anglais؟ ثلاثه. Just one thing, prior to what he said before, I have taught A1 flyers and movers, A2, B1, and now B1 and B2 now. انت تتعرف واقيلا هذا هو الصديق ديالك، والله اعلم. شرف ليا يكون صديق ديالك. لا، حيت بحال واحد ال feeling بيناتكم. لا لا، غير ارتحينا لبعضياتنا وصافي، حنا عادي. حيت كيهضر معاك وكيوجه الهضرة عليك وكل شيء. لا لا، هضر مع السمول بزاف، هضر معاه. بعدا انت respect، باين داكشي جبتيه ديال اصلا انت كطوي واحد العفوية خارجه منك. Voilà. واخا انا شاك فيه. والله اعلم ما تيهضرش. انا شاك فيه، انا شاك فيه، وكيدافع عليه. لاحظتي كيفاش دافع عليه بواحد الطريقة بالفن classe زعما، تحية dribbling. واش انت متيقن بان واحد فيهم ما عنده ما كيقري l'anglais ما والو؟ لا لا، كاين. كاين واحد ما كيقريش. كاين واحد، وانا في الحقيقة شاك، mais غندوزو دابا l'étape الاخرى اللي هي exercice. هاد l'exercice هو اللي كيخلينا نعرفوا. كاين ديك الاستاذة ما دواش ما L'exercice ساهل، غنعطيوكم ديك الآخر، ديك الأستاذ. هادوك les trois phrases كاين faute في l'anglais، خاصكم تعرفوه. OK، مزيانه، مشينا ندوزو l'exercice. برافو عليك فيها. ندوزو l'exercice. Alors ندوزو l'exercice، ال prof الاول يتفضل معنا. عندك هنا la phrase الاولى هي اللي ديالك. Okay. نشوف. قال لنا شنو اللي غلط. Let's start If I would have known about the meeting, I would have attended. So neither of the students are ready for the exam. She insisted to come with us even though we told her not to. غنقول لك فين الغلط. الغلط هنا if I will مش I will. هنايا of the students are ready، we ready وقيلا ماشي are، ولا are حدا شي حاجة. هنايا هنا she ماشي she. By reading it. If I would have known about the meeting, I will have attended. So the wrong here is the conditional here. You can't use if and then you say I will. You would say if I would have known about the قلتها لك. meeting. قلتها لكم، قلت لكم if I will ماشي I would. كيف قلتها لي؟ I would have attended. انا اللي استاذ، انا اللي ما كنكذبش، انا You don't say I انا will. انا That's the conditional. انا اللي ما كنكذبش. مزيان الدراري. انا اللي استاذ. داكشي المهم، يلا بلا ما ندويو حنا حيت يا عارفين انا الحقيقه. حنا عارفين الحقيقه. Next. سلام، bonjour. عندك الجمله التاليه فيها غلط، وريني. Neither of the students are ready for the exam. None of the students are ready for the exam. C'est celle-là. هذه اللي غلط. Neither هي اللي غلط. ما غلطاش. مزيان عاوتاني، مزيان ما عاوتاني. غلطاش، neither راه فعلا سميه ديال كيطرطقوا l'anglais بزاف، يعني حتى لما كيقريوهاش راه كيقريوها، راه يقدروا يقريوها، راه ماشي مشكل، ساهل. شكرا. استاذ الثالث يتفضل معنا مشكورا. مرحبا مرحبا، انت اللي عليك اللغا. الجمله الثالثه هي اللي ديالك فيها غلط، وريني. The sentence, she insisted on coming with us, even though we told her not to. فين كاين غلط؟ No, she insisted on coming with us. Okay، شكرا. شنو هو دابا؟ كل واحد عارف على من يصوت. صافي. واخا، يتفضلوا معنا بثلاثه الاساتذه باش نفوتيو هنا. الو سمول، على من غتفوت وشكون كيعرف؟ استاذه. انت غتفوتي على رقيه. اه. واش كتعرف شي واحد؟ انا. آه. غتقمر، كنحسك غير غادي على الله. صافي، بغيتي تقولها، صافي. La même chose بحال السمول. شكون كتعرف؟ السيدة تتعرفك انت، انا مع السمول نقول لك اللي كاين. دابا شوف، ماشي مشكل، دابا كاين مشكل واحد، انا غنقول لك انت. السيدة كتعرف. دابا انتما déjà فوتيتو، صافي. وجو ديال الصدرات، هذه هي الصدرات. راه مشكل. واخا كتجي كاع. غير تكلموا بيديك تيعرفوا وهو معلم في l'anglais وماشي استاذ، راه غتكون اكثر من صدمتنا فوق. كنهضروا الا كان معلم في l'anglais باش نعرف وانا استاذ ولا ماشي. راه هذا هو ال plan، راه صاحبي. قلت علاش لا رجل. صافي ولا شي لعبه، فهمتيني؟ واخا، ماشي مشكل. Les votes داروا، فوطاو عليك لاله رقيه، تعرفيني وانا راه ما عندناش شرف ليا نعرفك انا. غادي نعرفوا دابا الكذاب فيكم، واش فعلا لاله رقيه ولا لا. الكذاب يهز يدي. هي هي، شو شو على وجه، شو شو الضحكة؟ هي هي، هاد رقية. تخيل تكون ماشي هي، what the fuck، تصدق. بغيت نسولك عافاك. ا ت ا ت ا ت ا ت ا ت ا ت. بارك عليكم، قويتو من الاص اصاحبي، ولكن هانية، سير اخويا، الصباح سير لي سالي. واخا ما بغا دابا هاد الاطس فيه الصبري ما كيبغيش، كنورك على انيوغ ما كيبغيش بزز وستة ماشي خمسة، ثمانية، ستة كاع. يلا شتو هذا؟ Fuck عليكم، الهندي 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 الهندي. كاين شي واحد عنده 17 عام اصاحبي، كاين شي واحد عنده 17 عام ولا استاذ l'anglais، راه ما يمكنش. شوف. ما يمكنش، ما يمكنش، impossible. ويلي الشاط هو ماشي live، ما يمكنش عاوتاني. سيدكم سيدكم. انت professionnel، جايب لي صاحبك حاطه الوسط، والله. والله كنعرفك، عندك معنا l'anglais. الله يمزك. في هذه الحلقه عاد عرفتو. والله. والله ما عرفت. العكس مزيان، تبارك الله. الله تبارك الله. شوف انت زعما تيظهر ليا والله اعلم تقدر تقري قاسم sans problème. ولكن قول لهم شنو كدير في الحقيقه في ال métier. السلام عليكم، معكم عثمان زاري، انا graphic designer و video editor وتا content creator في المجال ديال ال AI. عندي page في الانستغرام ديالي اللي تقدروا تدخلوا ليها وتشوفوا. يعني انت علاقه مع التعليم؟ L'anglais ما عمرني مشيت دخلت لشي مدرسه ولا عندي bachelor degree ولا ما عمرني ما قريت. تبارك الله عليك. L'anglais زعما باينه، l'anglais كتهضر به. باينة خارج منك بطريقة عفويه. نمشيو دابا next. ضحكتي فاش قلتي لي ماكارون. ياك، لا شي حاجة صافي. وقلتي حاجة ما كتضحكش. شنو اختصاصك؟ les macarons، ياك؟ انا OK، مرحبا. لا لا. الشيف الثالث يدخل دغيا. ياك، قبل ما نوليو دغيا يدخل. معاك بصح. السلام عليكم. الشاف ديالو. Ça va. Ça va، لاباس عليك؟ الشاف. كلشي بخير، مزيان؟ الحمد لله. اصلا كاع العيالات كيعرفوا يطيبوا، هذا باش عارفين كاع العيالات حالقات كدا. كاين شي وحدين لا، اللي ما كيتعلموش من والديهم وكدا، والديهم حتى هما مرخيين عليهم كدا. كاين. مرحبا بك خديجه. الله يبارك فيك. شحال انت؟ نشوفو دابا بقات في جوج دراري، هذاك بعدا الطابليه ديالو من بعد هو هذاك كتلقاه شي بزاف وداير نضاضر في هكا. كنديرها منين عندي 15 عام دابا. هذا تيشبه لك خالد العاليان، خونا معقول. لحظة، خالد العاليان هذا مثلا شغل فهمتي ديال ما عندوش expérience. OK، شنو ماشي اللي قلت. الخدمة؟ واش مشيتي ليها حيت اللوج اخي ديك اللي انا حيدتها صافي، مع بسم الله، مع قلت لك هذه باينة بنت ال domaine. السيد تا هو monsieur macaron. قلتها لك تا انا. المهم انا هو اللي حاطو دابا في ال viseur. انا ما غندوخش بهاد اللعيبة حيت قبيلة هي ما ضحكنا وفي الاخر تقول واخا. خديجه، سولتك، 15 عام باقا صغيره، علاش اختاريتي؟ عجبك ال domaine؟ واش عندك تخصص؟ لا، ما عنديش صراحة تخصص. بديت في 15 عام حيت كنت كنتفرج بزاف ديال الماستر شيف. ماستر شيف. ولكن ماشي ديال المغرب، ديال استراليا، حيت هما اللي عندهم les chefs pâtissiers ناضيين. صراحة من تما وليت كندير. OK، ودابا خدامه في شي projet ولا عندك projet ديالك؟ لا، عندي ايوا projet ديالي. سبحان الله، كيوصل داكشي اللي les commandes. ايوا سبحان الله، كيوصل داكشي اللي كيكون باغي، سبحان الله، فهمتي؟ واخا يبغيو لك والديك شي حاجة مثلا ولا شي حاجه، ما وصلش لداك الشيء اللي بغاو ليك. داكشي اللي كتبغي انت وغتفهمتي غديرو وكذا وغتكمل فيها، غتوصل ليه وغيجي كما يحسن من داكشي اللي بغيتي، فهمتي؟ داكشي اللي بغاو لك والديك صافي. لا الناحية الماديه، لا. D'accord، OK، كديري دوك les gâteaux كبار؟ كبار وصغار. شحال، شنو هو اكبر كاطو كبير؟ كانت فيه 7 دقائق. مزيان، صافي، انا بالعاني بغيت نعرف les détails. سول ماكارون، شنو انت كي جاتك اسيدي macaron inspiration؟ يا خويا، انا انت جاوبني. هاد spécialité ديالي. ما جاوبتي والو، شو مسكين لا. السيدة. لا صراحة les macarons من اصعب الحوايج اللي كيتعلموا ليهم الناس، زعما باش غير خصنا فرشاتو فرشاتو من دابا. حتى حاجة ما كتبدا من بلاصة مثالية. الأحلام كتولد في الواقع، كتكبر وسط الخبرة. ها الاصل ما عرفت الرقم مقام وما يمكنش هاد اليوتيوب هذا فرع عليا راسي بالاقتصاد، خليني نتفرج اصاحبي. حيت très بحال شي واحد كيجي كتكون كتفرج في اللقطة زوينة وكيسالي الفيلم كيقول لك عاوتاني انت لغدا. كتكون مفرج في شي فيلم مسلسل تركي مع امك وخوتك الصغار، كتفرج حتى كيبقى يقولوا لك تان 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 تان، كيقول لك لغدا، كيقول لك تا نا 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 نا، ديك الاغنية ديال سمحي. ما كيصدقوش، ما كيبغيوش يصدقوا. Donc les spécialités ديال ال macaron راك vraiment. بلاصه. نضرب طلع على الشاط ديالي، ال chat my chat، hello، نتوما هما حبايبي، نتوما اللي كنستريمي ليكم. كنستريميش راسي of course، انا كنكون الا بغيت نتفرج فيه راسي نتفرج فيه. ناري، دابا تبانو كاملين الدراري streamer الصغار، بقيت انا. I have 18 years old. It's easy. I have 18 years old. Yeah, I know, you know, you. I have 18 years old. Not Omegle, not just reaction YouTube صافي. لا يا خويا، نصدق تابع حتى انايا مين حيدا هادي، نصدق متابع مايور، صدق مايور واش ال chaîne ديالو. لا، غير point de vue من برا وصافي. دابا هو بغيت لك، انا ما عرفتش بيه. انا بغيت غير من بعد اذا كنتي انت اللي على. علاش اختاريتي les macarons؟ ولكن من بعد هذا السؤال، من بعد، ماشي دابا، حيت تقدر تكون ماشي يقدر. وراه كيبيتو الشاف الوسطاني بحال زعما راه الاختصاص ديالك la pâtisserie française. عطيني ثلاثة ولا اربعة ديال les gâteaux، غير سمياتهم. كاين اوبيرا، كاين طيرة. هذا هو Google Chrome ولا هو Brave ولا هو Perplexity سوسكي AI. حتى هو راه رونالدو دار معاهم اعلان. خويا راه اوبيرا واحد الشركة شنو سميتها، بحال جوجل الحمراء حتى هي، عرفتها ديك المدورة. كاش praliné، كاين casse-noisette. السميات اللي جبت لك زعما هما اللي معروفين في هادشي اللي في ال pâtisserie française. علاش ما سولتي حتى سؤال؟ سولك وبغيتك تسول الشاف. شوف كيفاش، شوف ماكارون تيضحك. سولو. خويا، قولينا شحال كاين من طبقه في الحلوى، على حساب شنو؟ على حساب شنو اللي باغي. المكونات ديال les macarons، يلا. نصوبوا la meringue بالبيض والسنيده وكنحطوهم في الفران، mais الفران ما خاصكش تحل الفران باش ما يهبطوش. الدراري عرفتوا فين كتشوفوا، شوفوا واش كتشوفوا، راه صافي عيدوا بقى تشوفوا هنايا، صافي شوفوا شوية في وكنحطوهم وجهك. في الفران، mais الفران ما خاصكش تحل الفران باش ما خريط يهبطوش. لكم عقلك. ماشي يطلعوا لك ال macarons ديالك. دابا خلينا من الماكارون، قول لي فين كتعرف السمر؟ كنعرف سمو في الانترنت انه كيرابي كما انت كنعرفك، والسيمو راه الله يحفظك. واخا بلاتي بلاتي، حتى هو خناش دابا. مرحبا. تفضل لي التليفون. شحال كتبيع les macarons؟ نكمل الدراري، نكمل لكم بلا كاميرا، تفضل لي كاميرا. pack. pack فيه، عطينا اصغر pack عندك. 6. 6، شحال كتبيع؟ كنحسبهم 6 دراهم واحد. الكاطو اللي فيه سبعة ديال الطبقات شحال داير؟ سول لي الوسطيني. انا جاي ليه، هو اللي كيضحكك، انا عارف اش كاين. اجيب واحد 40,000 درهم. What؟ 4 مليون؟ كاطو فيه سبعة ديال الطبقات، اللي كله كاطو، كله كاطو، ما كيكونش فيه الفرش، كيكون شوية لتحت واخا باش يوقف. اه، كله كاطو. كله كاطو. كله كاطو. وما كتخافيش الكاطو يطيح شي مرة، طرات لك شي حاجة بحال جيبو يقدر يطيح عادي. انا شكيت في هاد خونا، هذا عنده شي يد. 4 مليون اصاحبي، واو. L'exercice اللي غادي نديرو واللي غناخدو فيه des gâteaux غادي نقادوهم، ياك؟ اما على حلوة ديال الدخلة راه كتذوق اخويا، ها حلوة وغيذوقوها بنادم كامل. توكلوا على الله، ندوزو l'exercice، let's go. فيكم قدام، فيكم قدام، فيكم قدام. Allez، يلا تبداو، توكلوا على الله، حنا غادي نشوفوا les détails. خونا اللي الوسط باينة فيه هذا ما كتعطل. شو هذا اللي هذا هذا اش كيدير لها؟ هو كيشوف راسو واش قاد ولا لا. خونا د ماكارون شوية ما كثرش. خونا د ماكارون، شوف انت امورك طيب، صح؟ لا، ما يمكنش دير هاديك. لا، هذه اللي ناضيه. جاوبتينا. شوف، هذه اللي ناضيه. لا، هادي. لا، هذه احترمت l'esthétique. ياس باش نفوطيو. انا شكيت في ماكارون والله، شاك في الزمول عنده شي عشيرون. ماشي شاك، انا ما بالمليار صافي في ساليت تغرب. هادشي اللي كاين. ماشي شاك. صافي، بالمليار. واش نفوطيو ولا بلاش؟ عرفتي الا مشيت كان الكذاب فيكم انتم بجوج، هذا لا، لا. اصعب منشد. ياه. حيت انا متيقن مليار في المية، خاص يكون صح. مع من غتفوتي؟ انا كنفوتي صافي، على الشيف مع السمون. لا، كتعرفوا. صافي، انت معايا. والله. يلا، الكذاب فيكم يحسك. كنت عارف. تبهدل مسكين صاحبي، تبهدل تبهدل. كنت عارف. شوف، جاوبني على حاجة وحده دابا، الله يحفظك، هداهم كاملين. مرحبا. علاش اختاريتي لي بالكاو؟ حيت déjà صوتوا واحد النهار. وراه بصح صعاب، وراه بصح صعاب. باينة كتبغي نقول لكم في الدقة الاولى. المهم الدراري، دازت حلقة ناضيه والله، دازت reaction زوينة الصراحه، بلا كذوب، reaction ولا في احلام. طفات لينا كاميرا في اخر الثواني، ولكن هاني كملناها بالهضره. المهم الدراري، نخليكم بسلامه، stream الجاي ان شاء الله.